واش les amis، اليوم جبت لكم واحد l'affaire زوينة زوينة زوينه، espace de jeux و espace d'animalerie و hôtel وكل شيء مجموع في بلاصة واحده. Animal Jungle اللي كاينه في بن سليمان، دخله غير ب 30 درهم. شوف، دخله ب 30 درهم للصغار و40 درهم للكبار. خليكم معايا وتبعوا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، والله حتى غتستافدوا. وسيروا بوليداتكم، ما تشوش راسكم، باش يعوموا في la piscine ويديروا كل شيء. فيها restaurant، فيها اي حاجه، وكاينين des bungalows تقدروا تباتوا فيهم. واول حاجة غادي نبداو بها هو l'espace de jeux ديال الدراري الصغار وال parking اللي كاين هنايا، كتحطوا فيه الطوموبيلات tranquille. من موراها كتدخلوا، كيبان لكم هاد l'espace de jeux اللي كبير. en face معاه كاين واحد ال restaurant هنايا، فيه الفطور، فيه الغداء وفيه حتى العشاء. ومهم الا توضرتوا، ها هو ال restaurant، ها هو ال parc animalerie، كاينه la mosquée و la piscine و l'équitation bien sûr. كما قلت لكم، بالنسبة لهاد l'espace راه فيه حتى les animaux. غادي نشوفوا دابا les animaux اللي كاينين هنايا كاملين، عاد باش ديك الساعة نمشيو نشوفوا la piscine ونمشيو نشوفوا les bungalows فين تقدر دوز فيهم الليلة وتبات. وباش كنبداو هو الاول، احنا نشوفوا هاد النعامات مقصرين، فرحانين بيا، هما فرحانين بيا. إيه إيه إيه. اولا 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 اولا، هم فرحانين. ايه، هم فرحانين بيا. وهنايا كاين واحد l'espace زوين، c'est un petit lac دايرينو الوسط. هانتوما غتشوفوا معايا، واعر واعر واعر، كتقدر تشوف فيه كاع البطات اللي كاينين هنايا وداك الشيء زوين صراحه. alors le lac هو هذا، open space على كلشي، كيبان لك l'espace كامل اللي كاين هنايا. هو le lac شحال كبير. ها هما البوكوسات، ها هما البطاش فين مخشين كاملين، شي مضلل وشي كيتبرد مع راساتهم. ها هما هنايا، مع كاينه الشمس راه هما داخلين كيتبردوا مع راساتهم. راه هما فين داخلين جالسين كيتبردوا مع راساتهم. ها الاخرين فين كاينين تا هما. ايه، هكا les amis، دابا غادي نشوفوا الخنازير، خنازير الخنازير. ها هما وليدات الخنازير، غنشوفوا دابا الخنازير. ها هما وليداتهم، ها هما واحد اخرين هنايا كيدوروا. وليدات الخنازير باقيين صغيورين هادو، يلا تزادوا هادو 100%، يلا تزادوا، باقيين صغار. اش كدير اصاحبي؟ الله يهديك، انت بركة ما تحك. ها هما وليدات الخنازير، سبحان الله شحال كيكونوا صغيورين. شوف كي دايرين اللون ديالهم rose. خير وفين؟ شوف تبارك الله، شوف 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 على جمال، شوف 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 شوف. les amis، راه كيف قلت لكم، راه تقدروا ب 30 درهم تجيو تدخلوا تشوفوا هادشي كامل، ومن بعد تقدروا ديروا اي activité كتخلصوها، ما كاينش مشكل، في اي حاجة بغيتوها كتخلصوها، ولكن vraiment كتستاهل. كيف ما قلت لكم، بن سليمان او قريبه، تقدروا تجيو défouler ودوزو week-end كاع وتهنيو راسكم، يومين زوينة هنا. انا جامعين الطوس، الحسن، كلشي جامعين هكاك، الفرارج محيحين. شوف تبارك الله الطوس اللي كاين تما، بزاف ديال الطوس كاين هنايا، وكاين دجاج بلدي، كاين رومي، كاين كلشي. les amis، سمع الاصوات، سمع الاصوات. احسن فياق ديال الصباح هو هذا. المهم الا كنتي انت كيعز عليك بحال هكا تسمع بحال هاد الاصوات على الصباح، راه vraiment تستاهل les amis. و les amis، كيف ما قلت لكم، ها هما les bungalows هنايا. صافي ملي غتجيو، الا بغيتو تباتوا، اثمنه جد مناسبه. اسمع، اثمنه جد مناسبه، ليلة فيها فطور، كلشي بهذا الشيء inclus، la piscine، تشوف les animaux، الخيل، تشوف كلشي، 900 درهم. chambre bungalow، ماشي chambre، المهم chambre ولا bungalow راه شي حاجة اللي واعره. انت ووليداتك ب 900 درهم، جوج الناس بجوج وليداتهم يجيو 900 درهم، شي حاجة اللي ناضيه وزوينه وتقدر تستافد منها. وشوف bungalow نقي، عجبتني فيهم النقا النقا النقا. Jungle Bungalow les amis، شوفوا باش تعرفوا باش زوينه، ما كاينش بزاف ديال les bungalows، داكشي قليل وزوين ونقي ومتحكمين فيه. والا بغيتي تجي، ها ال bungalow ديالك، كتخرج، ها الخيمة ديالك، تقدر تجلس فيها، تبرد مع راساتك، ترتاح مع راساتك، كلشي كيدوز يا سلام يا سلام. وكيف ما قلت لكم les amis، شوف les bungalows صغار زوينين واعرين. انتم كتدخلوا، هذا كتقدر تسرحوه، راكم عارفيني، ها هو باش تعرفوا داكشي زوين صراحه. شوف نقية تبارك الله، داكشي واعر. وهنايا كتشوفوا salle de bain، داكشي نقي صراحه. الواحد هو اللي يحمد الله ويرتاح مع وليداتو ومرتاح. الراحة راه مهمه، راه ما كتشرى لا بفلوس لا بحتى حاجه. الا عجباتك شي بلاصة خصك ترتاح فيها. ها هو جاي فيقوا من النعاسه. الله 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 سراوي بابويا، الله الله سراوي بابويا، لا لا سراوي ورجال Les amis، دابا طاح الليل، style واعر، قناوه شاعلين ال feu de camp، ضواو قلال، ظلام. كاع الحيوانات اللي شفناهم اليوم بنهار غنشوفهم بالليل. ها هي داك le pont ديال داك le lac، ها هو شاعل بالضواو كامل. ها هما البطاش كيبانو لك لتحت. صراحة منظر واعر، منظر خيالي. ايو، ها هو الليل وكندوي معاه. وصافي 12 الليل هادي، كلشي دخل ينعس، الضوء بداو يقلالو. حتى لهنا كنقول لكم شكرا، شكرا لاي واحد تبع هاد la vidéo. ما تنساوش دير معاك واحد like، commentaire، وتابوني اللي مازال ما كنتيش abonné باش ديما يبقى يوصلك الجديد.